كلنا عندنا ضغط عصبي في حياتنا. مفيش إنسان في هذا العالم ما عندوش ضغط عصبي. الحياة عبارة عن صراع. فالحياة خلينا نقرأ كتاب Don't sweat the small stuff and it's all small stuff. Don't sweat the small stuff and it's all small stuff. ده كتاب Don't sweat the small stuff and it's all small stuff. ودي ثالث مرة أسجل الفيديو. الكتاب طبعا بيدعو للهدوء والصبر وازاي تكون حياتك فيها سلام وحب يعني ريلاكسيشن أو استرخاء. وأعتقد أن أنا نجحت في تطبيق المبدأ لأن دي ثالث مرة أسجل الفيديو. كل مرة يكون في مشكلة، أرجو المرة دي ما يكونش فيه. المهم أنه هعرفكم النهاردة على أهم الحاجات اللي خرجت بيها من كتاب Don't sweat the small stuff and it's all small stuff، أو معناها وعنوان طويل شوية، معناها ما تدققش على الحاجات الصغيرة وهي كلها حاجات صغيرة. المبادئ الموجودة في الكتاب أو الفصول، الكتاب فيه حوالي 100 فصل، كل فصل بيتكلم عن حاجة تقدر انك تطبقها في حياتك وتخلي حياتك فيها حب وسلام وهدوء. وانا الحقيقة في حاجات كتير منها انا اوريدي عارفاها واوريدي بطبقها، وكانت موجودة كده هتلاقوها في ثنايا كتاب جئت ورحلت. وبالمناسبة دي الناس اللي قرأت الكتاب تقدروا تروحوا على Goodreads وتسيبوا ريفيو للكتاب. ولكن انا استوقفتني بعض الاشياء اللي انا احب ان انا اعرفكم عليها لو عايزين ان انتوا تعيشوا حياة فيها هدوء اكتر، فيها حب اكتر، وفيها سلام اكتر. اول نقطة الكاتب بيتكلم عنها هي موضوع الناس البرفكشنست، الناس اللي عايزين كل حاجة تكون بيرفكت، اللي هم عايزين كل حاجة تكون مظبوطة ومعمولة بشكل معين. احنا عارفين ان الحياة ما فيهاش كمال، وبالتالي الناس دي اكيد بتتعب. انا شخصيا مش من الناس دي. لازم انت تكون مفهم نفسك ومدرك انه مفيش كمال، ف let go او سيب الامور تاخد مجراها. ولو حاجة ما ينفعش انها تحصل زي ما انت عايز it's okay، مفيش مشكلة، لان الحياة ما فيهاش كمال. تاني حاجة، في ناس بتعتقد انه السلام الداخلي يتنافى مع الانجاز، يعني عشان انا انجز اهدافي لازم يكون جوايا حريقة نار عشان اقدر انجز، ولكن ده مش حقيقي. انت ممكن يكون جواك سلام وهدوء وتنجز في نفس الوقت. حاجة تانية هي قائمة المهام. كلنا في حياتنا اليومية عندنا حاجات مطلوب مننا ان احنا نعملها. في ناس بتعتقد ان الحياة في الاهداف اللي احنا مفروض ننجزها، يعني انا عندي كذا لازم اعمله وكذا لازم انجزه وكذا، اهداف اهداف اهداف. لكن الكاتب بيقول يا جماعة افتكروا انه اليوم اللي انت هتموت فيه احتمال كبير جدا ان يكون لسه عندك اهداف عايزة انك تنجزها، او في حاجات لازم تتعمل. وطبعا انت هتموت والدنيا مش هتقف اكيد، يا اما في ناس تانية هتعملها يا اما ان الحياة هتستمر. فالحياة مش في الاهداف اللي انت مفروض تنجزها، ولكن في استمتاعك بالرحلة للوصول للاهداف دي. التفكير السلبي عامل زي كرة التلج. يعني انا مثلا احيانا اصحى بالليل على الساعة 3 4 كده، واقعد افكر مثلا بكرة عندي ابليكيشن عايز اعمله عشان الفيلم التسجيلي، وهيطلبوا مني كذا وكذا وكذا وحاجات كتير جدا، وكل ما اعمل ابليكيشن يطلبوا مني حاجة مختلفة، وكان يوم مش فايت يوم ما فكرت ان انا اعمل فيلم. طبعا بعد كده هبتدي اوصل لمرحلة ان انا هشعر بالاسى والحسرة على نفسي. فعشان كده الكاتب بيقول لما تلاقي نفسك بدأت تفكر التفكير السلبي وقف نفسك على طول وارجع وقول لا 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 لا، ده تفكير سلبي هيبقى عامل زي كرة التلج، هتكبر تكبر لحد ما اوصل لان انا اشعر بالاسى والحسرة، فبلاش واوقف نفسي. انا بفكر بشكل سلبي، ستوب، وابتدي بقى افكر في الموضوع بشكل موضوعي. فانا هقول اوكي انا بكره هقدم ابلكيشن، اوكي هقدم ابلكيشن وذاتس ات. احيانا ندخل في مناقشات ويبقى همنا الاساسي ان احنا نثبت ان احنا صح، ان وجهة نظرنا هي اللي صح. الكاتب بيقولك لازم تدخل في مناقشة بهدوء وتسيب للآخر فرصة ان هو يعبر عن وجهة نظره، من غير ما تبقى شاغل تفكيرك طول الوقت ان انا هرد على النقطة دي وهقول له كده ولازم اثبت ان هو غلط وان انا صح، لانه ده هيعمل ضغط عصبي في القعدة.
وهتلاقي الشخص اللي قدامك هو كمان ابتدى يتحفز وابتدى يحاول ان هو يثبت ان هو صح. لكن لو انت سبت الموضوع وابتديت تدخل في المناقشة بشكل هادي واستمعت منه وابتديت تحاول تتعرف اكتر على وجهة نظره، ده هيخليه هو نفسه هيكون اقل تحفزا وهيكون الجو العام مريح. شوف البراءة في تصرفات الآخرين. من الحاجات اللي ممكن تعصب الواحد وتخليه يبقى عايش تحت ضغط هو انه يكون مفترض ان الآخرين نيتهم سيئة تجاهه. الكاتب بيحكي حكاية لما هو كان بيكتب الكتاب ده، وكانت بنته الصغيرة اللي عندها 4 سنين كل شوية تدخل عليه وتقطع حبل أفكاره. لكن هو ابتدى يفكر بشكل مختلف. هو كان ممكن يعمل زي ما كان زمان ويتعصب عليها ويزعق والبنت هتعيط والجو كله هيكون مكهرب. لكن هو ابتدى يتصرف بشكل مختلف، لأنه هو ابتدى يفكر بشكل مختلف. فقال أنا بنت بتدخل عليا مش عشان تزعجني، مش عشان تقطع حبل أفكاري أو تعطلني، هي بتدخل عليا عشان هي بتحبني وعايزة تكون معايا. فلما فكر بالشكل ده لقى ان هو ما عندوش اي رغبة في ان هو يغضب او يتعصب عليها، وقدر يفهمها بهدوء انها هتحتاج تسيبه عشان هو يشتغل. من الحاجات اللي ممكن تخليك تفكر بشكل اهدى انك تسأل نفسك السؤال ده: يا ترى بعد سنة من دلوقتي هل الموضوع ده هيكون مضايقني زي ما هو مضايقني دلوقتي؟ برضو من الحاجات اللي ممكن تخلي الواحد يكون متضايق ومتوتر موضوع ان الحياة مش عادلة. احيانا يحصل موقف ظلم وتبقى انت متضايق جدا وتقول ده ظلم. احنا عارفين ان الحياة في احيان كتير ما فيهاش عدل، وان الحياة فيها ظلم. فالكاتب بيقولك حاول تتصالح مع الحقيقة دي. فلما انت تكون عارف ان الحياة فيها ظلم هتقول ده ظلم، هي الحياة فيها ظلم. ما تبديش تقديرك للناس اللي هي عايشة تحت ضغط عصبي ومتوائمة مع الموضوع. احنا بنقدر الناس اللي عايشين تحت ضغط عصبي او اللي بيقدروا يتعاملوا مع الضغط العصبي. يعني لما حد يقول انا والله شغلي معصب، يعني في ضغط وستريس جامد جدا، نقدر الشخص ده. احيانا في وظائف انا شفت اعلانات جرايد بتطلب ناس تقدر انها تشتغل تحت ضغط، لكن الكاتب بيقولك انت مش مفروض تشتغل تحت ضغط. الضغط العصبي ده اكيد متعب ليك ولجسمك، فمش لازم انك تشتغل تحت ضغط. حاول تتجنب وتبعد عن الضغط والتوتر. انتقاد الآخرين، أحيانا احنا بنعتقد ان احنا بننتقد الآخرين لمصلحتهم، ولكن لو انت لاحظت نفسك هتلاقي انك لو قلت لشخص شيء مش لطيف كنقد حتى لو كان لمصلحته، هتلاقي ان انت نفسك كنت حاسس بضغط وانك ما كنتش مرتاح، كنت متوتر. فمفيش داعي تتبرع بانك تقول آرائك النقدية السيئة للآخرين. وطبعا في حاجة تانية خرجت بيها من الكتاب، ولكن هتلاقوها على قناة يونيك تي في، قناتي التانية الخاصة بكل ما هو فريد ومختلف وأوت اوف ذا بوكس وبخلق تقبل أكثر للآخر المختلف. فتقدروا تروحوا هناك وتشتركوا في القناة لو كنتوا لسه ما اشتركتوش. لو الفيديو ده بشكل أو بآخر كان ملهم أو مفيد ياريت تعملوا لايك في اليوتيوب عشان أعرف، ولو هتعملوا الديسلايك ياريت تقولولي السبب، تكتبولي في الكومنت وايه الحاجات اللي انتوا بتطبقوها في حياتكم عشان تعيشوا حياة فيها حب وسلام وهدوء. واشوفكم في فيديو جاي.